السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم عملنا الششبرك والسمبوسك. عملنا سمبوسك بهذا الشكل وسمبوسك هيك. هذا زادت من عجينة الششبرك، عملناها بجبنة. وتابعوا الفيديو للآخر وشوفوا كل تفاصيل العمل. بسم الله وعلى بركة الله. حطينا 6 أكواب طحين، نحط لهم رشة ملح ونخلط الطحين مع الملح هيك. بعدين نحط 5 معالق زيت. هيك بنفرك الطحين مع الزيت، والمي ما إلها مقدار، حسب الطحين ما ياخذ. وهي العجينة بدنا نعملها للششبرك والسمبوسك. هدول تفريزات رمضان، هدول تفريز لرمضان. بنحط المي بالتدريج وبنعجن. نضل نعجن فيها لما تنعم العجينة. يا بتعجنوها بهاي الطريقة يا بفضلكم تعجنوا فيها بالجات. بعد ما عجناها كتير منيح هلا ويابسة، بس نريحها نص ساعة بتطرى شوي. نغطي عليها بس بالكيس بس لحالها، ونتركها على الغرب. نرش رشة طحين. هاي العجينة بعد ما خلصت ناخد نصها نقطعها 13 أو 14 حسب ما يطلع معنا. إذا لقيناها كبيرة بنقل منها. بعد ما قطعناهم طلعوا معانا 12 قطعة. هلا بس نبلش نشتغل فيهم نفرجيكم كيف نعملهم. نريحهم 10 دقايق ونرجع لهم. نحطه على جنب. نجيب بندهن الوجه هيك زيت. ندهن هذول زيت. هلا بنحط عليهم طحين.
وهي هون هيك، وهاي بندهنهاش ولا اشي بنحطها فوقهم. نتركهم يرتاحوا بعدين نرجع لهم. عملنا 12 قطعة كل 4 مع بعض. حطينا القلاية هاي بنستعملها للقطايف، يعني بنخلي النار خفيفة عليها، ما بنعلي النار، بس يحمى بنبلش نشتغل فيها تلاك. نحطهم هلا ونحاول كلهم نجيبهم قد بعض. إذا حسينا واحدة طالعة نشدها. بعد احنا لما نيجي نعملهم عند العمل بنقص الداير هذا كله، نخليها تطلع بشكل مرتب. بدنا نقلب العجينة لما نحس العجينة عشان تفك عن بعض، الطبقات هاي تفك. هلا بس نفكها ونفرجيكم اياها. هي بعد ما خلصنا العجينة هيها. هلا احنا بدنا نحطهم على بعض، نحط على صحن نقص كل الزيادات، بعدين نشكلها ونحشيها. نحطهم هيك، نجيب صحن بنص هاي الزيادة من الأطراف. نقصهم بهذا الشكل. عشان نحشيهم. عملنا ميكس أجبان وبدنا نحشيها بالجبنة، وإن شاء الله بدي أعمل باللحمة وأصورها لحالها. بندهنها خليط طحين مع مي، بنعملها هيك بس تلزق. هاي هيك بندهنها بنعملها هيك، بعدين بنفتحها ونحط فيها الجبنة وبندهن الأطراف هاي وبنعملها هيك، بتطلع بهذا الشكل. هينا خلصنا كل السمبوسك، هذه الكمية طلعت معنا، وهدول اللي تقصقصوا لما قمنا الأطراف إن شاء الله نحتفظ فيهم بالثلاجة، وبرمضان لما نعمل فتوش نطولهم نقليهم ونحطهم عليهم.
هلا بدنا ندخلهم الفريزر، نجمدهم، بعدين نحطهم بأكياس نغلفهم ونضبهم بالفريزر. ايش نعمل؟ الششبرك. لازم تكون الششبرك ريقة عشان ما تكونش كلها عجين. تكون بهذا السمك. نجيب القالب تبع الششبرة نرشه هيك طحين، بنحطها عليه. بعدين بنصير نحط اللحمة. احنا اللحمة بنعملها بهذه الطريقة، نجيب لحمة مفرومة ناعمة، بنحط لها بصل وشوية بقدونس، نعملها هيك. في ناس بيعملوها بلحمة مفرومة بقلب بصل بقلب اللحمة تقليد، احنا لا بنحبها بهاي الطريقة، هيك اللحمة ما بتطلع منها ولا بتفك. خلصناهم كلهم هيك. هلا بنحط هاي على جنب، بنجيب واحدة ثانية بنزقها، نحط عليها هاي الطبقة الثانية وبنزقها هيك. بنضلنا نزق هيك فيها لما يشيب اللي تحت يبينوا ويلزقوا ببعض. نحررهم من الفتحات وبنطلعهم. نصفتهم بإشي عليه طحين عشان بدنا نفرجهم. هدول إن شاء الله لرمضان. بنرش عليهم طحين. هلا بنعمل باقي الكمية إن شاء الله وبنرجع لكم. هاي كمية الششبرك اللي طلعت من نص كيلو اللحمة. هلا بدنا نحطهم بالفريزر عشان يتجمدوا، بس نطلعهم مش يعني قبل نص ساعة. بنقيمهم من الفريزر بنحطهم بأكياس، بصير كل حبة لحال، لما نيجي نطبخهم ما بيكونوا ملزقين ببعض، بغلبوناش بالطبيخ هيك. وبعدين الطحين ضروري تحط بينهم اول طبقه تحتها طحين، بس تحط الطبقه الاولى بتحط طحين، تحط الطبقه الثانيه بتحط طحين. هذا الطحين لما تيجي تعمليه بيساعد على عقد اللبن بعقد. هاي خلصنا، عملنا هدول تفريزات لرمضان، سمبوسك وششبرك. واذا عجبكم الفيديو ما تنسونا باللايك والاشتراك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.